من ديما كنآمن براسي وتايق فيه انه واحد النهار غادي نوصل لداكشي اللي بغيت، واخا باش توصل لهاد النهار هذا ما ساهلش، حيت النهار غتبدا حتى حد ما غيامن بيك، وحتى حد ما غيسيبورتيك، ولا حتى باش يقول لك غير كلمة زوينة. غادي تدوز على بزاف د العراقيل، غادي يحكروك بكل ما تحمله الكلمة من معنى، غير حيت ما لابسش مزيان، ولا غير حيت ما كتفهمش لغتهم، ولا ماشي من المستوى ديالهم، ولا حيت ما عندكش الكاله. باك صاحبي والسيناريو ديال هاك ورا وديك الحزاره ديال الله يحسن العوان. ولكن والو، داكشي اللي فيا كيقول لي انت نور الدين غاتوصل، غير زيد صبر، قريب الحال. كنمشي غير جنب الحيط، ما عمري قللت من شي حد ولا اي حاجة من هذا القبيل، بالعكس كنوقف باللي عندي واللي ما عنديش، وكيف ما كنقولوا كلها غيتخلص على قد نيته. غادي يدوزو عليك غير هما الحقره، العذاب، المصلحة، الاستغلال، والخدمة ديال جوج دريال، وزيد وزيد. واخا بعض المرات كتحس انه الجهد نقص، الخاطر مشى والقلب برد، حيت في هذا الوقت هذا كل شيء عنده احلام وطموحات باغي يحققهم، ولكن كل واحد فينا وطريقته. كاين اللي بادي من دابا ومنظم وقته ومنضبط وما مخلي حتى حاجة واقفة في طريقه، حط قدامه هدف وخاص يوصل له، مستمر في خدمته وما كيملش، ما كيتسناش حتى تكون الظروف مناسبة ليه ويكون عنده الخاطر. وكاين النوع الاخر اللي كيتسنى حتى يكون الجو مناسب عادي يخدم، وفاش كيمل كيحبس كل شيء. هنا في كاين الفرق بين شخص ناجح والشخص فاشل. الاستمرارية والانضباط هما سر النجاح. راه كل شيء قريب عند الله، غير زيد صبر ونيش مزيان على الهدف ديالك وما غيكون غير الخير. وعاود تاني غنقول لك انا بحالي بحالك، كنعيش معاك وحده وحده وكنتعلموا بجوج. الله.